مش مطلوب منك تشتري، بس المشروع ده بيتخطف في مرحلة ما قبل الطرح. إطلالة مباشرة على بحيرة الخان والمنظر، ده أفضل لوكيشن في الشارع. الناس بتدفع أكتر عشان الإحساس ده. تملك حر لجميع الجنسيات، شقق مكونة من غرفتين وصالة وثلاث غرف وصالة بمساحات تصل إلى 3400 قدم، والعقار ده بيكسبك من أول يوم. إحنا بنتكلم عن 725 درهم فقط لسعر القدم، بدفعة أولى 15% وأقساط تصل لمدة 24 شهر بعد الاستلام، بأسعار تبدأ من 1,350,000 درهم فقط. الإنشاءات بدأت بالفعل، يعني أمان أكتر وسعر بيعلى مع الوقت. سجل اهتمامك دلوقتي قبل ما السعر يتحرك وبتواصل معاك.